شبيهم البنات هذوما كي عراو رواحهم في تونس ما خذت succès كبير ياسر وديما ما وقفناش معاهم. pourtant نحن بلاد التكحيل، بلاد العراوي، مطلفين الرجال، ماناش بلاد التكحيل. وكان سي قالوا يزي عيب. لا يا اختي، انت ما تحبش تعرف الواقع، surtout كان سي الكبار كي بساعدوا. انا راجلي 20 سنة يعيش معايا و40 سنة نعرفه ما يكحلش. يظهر لك اختي اللي متحقه ما رجلها ما يكحلش تهزوا للطبيب خير. من توا باش نحكيو، تونسي اكبر كحال في العالم، تونسي انظف واحد فينا تتعدى انثى عينه تعمل، لا تونسي دودو يكحل. لكن عندنا زوز انواع نتاع تكحيل. عندنا الكحاله ال moderne، هي génération تاعي اصغر شوية، وكل كبار ذيك الكحال الصندي كركلي هديهم ربي قد ما هديه ربي قد ما هو كحال هذاك. خلينا نحكيو على الاولانيين. الاولانيين ma génération يبدا من 30 حتى ل 40 سنة، يا خاطب يا معرس. bon نقولوا نحن شاب تونسي ليه عامين معرس، معناها ليه 7 سنين يعرف صاحبته، معاشي 7 سنين كيف اخته تولي تحرك له حتى شعره الحم يخاوي كما يقولوا الكبار، يولي تقول له bisou يقول له بوس خوك، ما يكحلش. لكن المراة التونسية مهفه ياسر، تعرفوا بعد عامين تقول لك ça y est انا برد معايا، ولا تحكي نتاع بروتوكول. مهفه ياسر المراة التونسية، فهمتها الحكاية على 3 نقاط. تغزر له دوب ما ترى انثى متعدية تعرفوا باش يكحل، تعمل تك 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 تك. المكحول عليها، المكحول لاجلها، والمكحل فيه. tour de contrôle. المراة مهفه ياسر، تك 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 تك، تتهنى ما كحلش. دوي اختي في التك الاخرانية نتاعك نحن نديكلونشيو التكحيله نتاعنا، هذيك اسمها التكحيله اوتوماتيك، ونظهروا ما نكحلوش. لك تهز الماس تلقى نعمل هذه التكحيله ال moderne. نجيب لك نساء الكبار اللي قالت لك انا لي 40 سنة مع راجلي بسعد لطفي العبد اللي عمره ما ريته يكحل. اختي ليك 40 سنة مغفله. اولا سي عريت نحن عامين عرس ولات كيف اخته، انت 40 سنة كيفاش تولي؟ مش اخته مش امه مش مماته، انت عبارة عنده قبر في الدار. لاحظتش قبل ما يرقد يقرا في الفاتحة عليك انت. والله يرحمها كنت بلا تحفونه وكنت طيب لي بعد ساعات يحط شوية زوال فوق الفرش. نقص كان يحط لك كل واحدة الرخام هذيك توفت الله يرحمها منذ سنوات. تحبوا ما يكحلش؟ كيفاش يكحل هذاك؟ مرأة تونسية كيف كيف كالعادة كبيرة ولا صغيرة ديما دوب ما تشوف أنثى تعرف روحها في خطر. حتى كتوس. عاد نساء الكبار مش كيف بناتنا كلي ملا تك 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 لحد شيء بتعمل لك. اختي وقتها يخطف عليك هذيك نتاع الكلب اللي في الكرهبه اللي تعمل هكايا من تالي ويبدا يتبع فيها المراة وهي الكل هكايا. البلاد والركاك هنا انا طلع عليك لا تحشم لا جعره يا حسرة، شكلي كيفاش لابسه وكل شيء والمحزوق والميني كان نشدك نربيك. هذا ما يكحلش اختي، هذا مش يكحل برك، هذا قنطر بيك عاملك قنطره. bon كي وافقتوا على التكحيل وصفقتوا معناها موافقين وضحكتوا، donc نحن بلاد نكحلوا برشا. نرجعوا لسؤالنا الاولاني، علاش جماعة الفينمان البنات هذوما امينه وزوز الروسيات ما نجحوش؟ pourtant نحن بلاد تكحيل normalement راهي بلاد كاملة معاهم. خذيت la vidéo تاع البنات اللي عراو رواحهم، j'ai étudié l'affaire de très près، خدمتي pour les besoins du sketch s'il vous plaît. قعدت نثبت فهمت علاش ما نجحوش. عندكم الحق ماهمش باش ينجحوا à vie هذوما. سلعه بصراحة ما تنجح الجملة السلعة هذه هنا. نحن بلاد الخيرات، الكسكسي والمقارونه وعايش بنتي كول باش صحتك. ايه هكا امينه قالبه الدنيا وتصور معريه روحها تقول عندك لاستيك دم، ماش بيك يا واه ذي ذو مستيحي بهم دولة. وكل روسية جايبينها من روسيا تقول كعبتين كرموش شايحين بيسر. اخذ ان شاء الله. تشب واحدة فيهم تقول مماتي يغسلوا فيها لهنا. هذو مستيحوا بهم حكومة. جيب حاجة باهية تشوف شعب كامل معاك، اللهم صل على النبي.